تانكيو كور حونا مايند سايت سمع كله تسفى قبل سمع كله داشانا سمعاني اندهر الله سكول أخبرت بتاعتنا حاتت سمع اندهر اوكي هجو انت حطوي كور داشانا دحان ريتو نكتب لها تخليها بريتو خسايت مل كمتي ناي حانتو يزنبرت شللتنت نابعي خملس بنا قدمها بلي عمتات كملس مالتي زي شللتنت زي دحار زمندي أقدم عبد الرزق نبرة شلتنا تعلو عبد المشرات عبتي نايكفلتات أو نادو إشباك نادو بركي اسمع الله برك اسمع الله نقول أعمل لسليسك سوري قاشنا تلالي عزا تانكي نادو يا أرجي تانكي ناي سمعني عشان منتني تلالي هم تكبريات بنزين هرودي دي عاد أوكي تحتوي كملس يا مالتي لك خمت شللتنت ناي ودي جورجوز للترعيه حجي جزي خملس يا اخي مالتي قروب كملس يا جزي ابتي جزي ناي ممسرات كفلتات عفداب لحمت ايرتراس ترعيه كاب الجيرس تقدحه ابنتاوي ابتي وان نبره ناي سوراتات علمنا ابتقناو ناي الجير حده كم ابنت كوينو استقدحلو اب سورا ايرترا تن كفلتات ون كم تزدل أي كدان نام مسفناوي عينت ودابتات زمرحن يرو مالتي زمالا كفلتات زي كونا انت ايدا زياده زفحفحه نيرنتن كفلتات ابزي اوانزي مستي زنبره ناي غروابتنا سمعيتات نتي مسفناوي حصياوي زخونه رديت نعو قدام نتاب سورا ايرترا حصينت وي مسفناوي تحساسبا نخنقالس كاب زبل حدا خابتي ناي سورا علاماتات اكوان تخونه مستناي كفلتات زمصه حجو ناب ايرترا نزولو سرعت زخون عينت مغلصي بوليتيكاو سيستم سينولو انا بصحي زولو خرديت ازي اب ايرترا زولو وجله بإساس زمرح مسفناو تكال بكل ملكعتاته ضيق زبله ጨካን ረጋጺ መስፍናው ተካደ እዚ ኻልክ ዓናበይ ወስደን ማለትዩ ናብቲ ገዛእትና ኣብ ኤርትራ መሬት ኣምበር ህዝባ አይድለና ኣብዙ ዋንዚ ብጎራብትና ኣቢሉ ካብ ውሽጥ ኤርትራ ዝተመስረሐ ትግራይ ትግርኝ ዝበሃል ቋንቋታት ኣሎ ብዙሕ በታንን ፈታንን ዝኾነ ነቲ ሃገራውነት ዝተረጋገፀ ኣብ ኤርትራ ብፍላይ እውን ሰውራ ኤርትራ ከቢድ ዋጋ ዝኸፈለሉ ናብ ከምዚ ክንምለስ ዝግድደና ዘሎ ከምቲ ህዝባዊ ግንባር ሓርነት ኤርትራ ኣብ መጨረሽታ ሕጂ ማለት እዩ ሓንቲ ሕብእቲ ሰልፊ ኣብ ውሽጢ ትውድድ ከም ዝነበረት ብናትኩም ርድኢትከ ኣብቲ ናይ ክፍልታት ዝነበረሉ እዋን ኢሳያስ ምስቲ ናይ ወዲ ጆርጆ ዘምፅኦ ዶንጊዩ ገለገለ ሓበሬታታት ናቱ ሕብእቲ ሰራዊት ከ የእትዩ ነይሩ ዶ ክኸውን ንኽእል ትብሉ እዛ ሰራዊት እዚኣ ከዓ ክሳብ እዛ ሕጂ ሒዝዋ ዘሎ መስፍናው ትካል ንኽበፅሕ ኩሉ ሃገራዊ ኤርትራዊ እንዳቀንፀለት ትኸይድ ዋላ ህዝባዊ ግንባር በዓላ ዘይትፈልጣ ሕብእቲ ሰራዊት ነይራ ደልኩም ትጥርጥሩ ምዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና ኣማፃፅኡ ምክንያቱ ኣብ ውሽጢ ተሰውራ ብዙሕ ሓርጎፅጎፅ ርኢና ኢና ኣብ ውሽጢ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ብክፍልታት ጀመረ ኣብ ህዝባዊ ግንባር እውን ቀፂሉ እዩ ብመንካዕ ብየሚን ብገለ እናበለ እዚ ኩሉ ድፅወት ዝነበረ ፀወታታት ክሳብ ሕጂ ብተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ኹን بتقابلوا هزباو جنبار حرنت إيرترا العلوات سبسلطان نبر كلهم ببوليتيكا وعين طرح ندريوه بتينا يقرابتنا مسفناوي عيني بزح حجز زقبر زولو طموحات ولا إساس بعلو عاد يقولوا دولة ديقديقة انتاين يرجعوا عزقوا لكم تقومتوا نبينوا نزح جبت حوا زولو كبت حي خلدو لكم تقومتوا ولا نهزباو جنبارون أم دمساس قالت كيف يدحرنا سنة توقعيو كما لكم أبزي أنا حيرئيتو خطبون تقولوا كبر قاشانا إذا حتوها خمي تردي يا زلخو إساياسي أفوركي لتقولوا زقو بينو كخون أي كألنيو سلازي سي من الوقت ندخلوا زكايدوسي قال حيلي ويكانتا ويكا بوجلي حيزدو اي مسن زبل يا تا حنتي كلاي كا تي نسرعات زي كسوعون كلغو مسفناوي تكالي زلو تبريا
سالساي إذا كله خبر إن كان لوسي كمول كسب إساياس كجبرو يخل دو زبل يخوين يسمعني استنتقن حدا من اللي هو صبوا لهم نايجلا يقرابتي نايجلا ترف مرف مسافنتي مستي ناي ود جورجوم ب5 دبلو نيرودو ابا مساي ختا اساسرا دله كاب قرابتنا زسلوخه ناي مسافنت حيلتات هذا حجي كابتي غعزو زرعناينا كنمركز مالت تمكرون بعلو ممهر سلازخونس نفسه كف تقراساي إرتراوهم حزب إرترا بإذنه السمعه بعينه زريقه كل تمكرتات الله إساياس أفورقي سلفن كله بجمريا ببوكي تسلفه كمولك أي خانا بتقال حني إرترا تسلفه كسلف تحطه أبي زمص كمولكو يسلف السلالف أوسي أكما إذا أنا السلخونتات نيرو كم تمنم إرثراوي والكسب نابقى السلفوري ويس زرعه حيل اللوي كم تمنم إرثراوي هاجري زمصلي ويس علامة زنورو نيري أقول عزوها خمي كيدو زبل مالت بحسر زبله وان زوداي أيكون قال تنكف أبيك يا أخي تحلف تخيل زي أفورقي كمتي بصحات مسؤول زنبور قال استقابت خبابيو كنريو انت كوينا بزح زطراتر ملكتات أسراتنا قبرأيتي مسئي حجي قل أبتش زنبور سبات يرأيهم دنيرو أي رأيهم زي كاد حتوتاتي كل ساعة نتيم وقع نستواقعك انت تعويتك بزين تعويتنا زفش لك كانت خوينا ازن زي كان نزانو قليليا اوش توقع خونكا كن نتخلو كمزنا يتقلل مس حلفه من زانو كن قليلي حجي مس حلفه زرعي حجي زمزنو كمزنو زخلص مزحلو إساياس ولاون ابتي بعل كنا خفلو أبي كسلا قنصللو أوان تقيادة العمق إذا عما زبل نساتهم منقصقاس كم زلوهم ملأختي نابي ولداي ناب كداني كفلو تبل ملأختي بمهاب بقطتا نابتي ناي تقال لحنية ترى بيت صحفة زنبرك كم تبصح ديرو بو مسألتك اتوما بصحفة تقال لحني إترازون وكدانا خفلو وتنكي مايندسيت زنبورو خا نزل دبدابي زي مسوي بتعمي اب الرت خوينو اب سوغمت موسات قالاديمون اتسوغمت زنبر انتاي تتحيزو من ميدا خوسي بل اب غعزو تنجر ناب زي تدلي خيدو بعد كده نخفلوها اب حلقه اتيوم مالتي حجي ازي قال سبات كمزنو انكلو كوناي لناب كده نخفلوهم بس زي كوناسي نابتم بعد كده كفلو ازيو حيالن ازي بليحن سلازنبره عدمنت عنا انت دهاليو اتوادادارناتو متان كيخون كالقصص سلازلو اب طرطق ان مرح تقال حني اتراها كاتو سلازدلي كوناي لناب كده صحفت نايجوها اتي وزغو سبات اللو زيك ساكل ذي حقنتي بحجون زمزني مريحنا تقال حني اترا حجي ريون كله ابو نصوح زخونه هاجرا سمعيت انت زي كوينو اب تنكولاتن اب كمتي حجي بزح ككن بالله لتاريخ امسيو ماليس زخونه زي كون نحاو سب زي كونسي نسياسه فرقي كمصن كلو منالبات ابي اكبسا قالسنا بايتان منصفن يبلون امو بايتان منصفن انت ሆነ ساس أفوركي أب هاجر تشاينا سلطينو زحيل مرحي خوينو نتكبس أو شيء نخيو كلنا يزبل نعين جرهنتي تي مريحنا تقال الحني ترى زنبري
كم صدتنا عين متطارون قبل إساياس زنبرم كوينو أي سمعنا إساياس بن كاب كله تكبر مالت حجي مسحلة في كل الموضوع إن كلنا قل بزح زترا تروسها نيرو مملاسو وجن عبد سوري كواليفوكم قاشانا عبد وانت قلنتي كبسا وحيد وي حمشي خفلي اين برن مثلا اساس نشاينا خصدت كله اين برن لك اين برن عبد وانتي بخفلتات زمرح نيرو نو حجي لك بخفلتات زي كفلتات زي حدا زمالالا ايكون نيرو عبد وانتي بفلاي بعد اساس نشاينا زقدلو حدا جنيا زنبرلو كنتات ناي سورا ايرترا يتزي تغاغي لك اذن انت ابزو وانزي مريحنا تقابل حرنه ايرترا اساس بخميهم نزي عددزي ومقعن كبساوي مخنياتو بزي دمص دولو حبريتاتات اساس بمسورتو كابدك مسافنتي كابدك مسافنتي ولا بإيرترا يولد كابدك مسافنتي بهالمو እቲ መስፍናዊ ዓይነታት ሓዛናይ ክፍልታት ኣብዚ ገለ ተጋብላ ሓርነት ኤርትራ ንዕኡ ብኻልኣይ ደረጃ ዝሰርዕዎ ይኸውን ዶ ይኽእል ኢልኩም ትግምቱ ክትሪእዎ ከለኹም ኣብቲ ዋንቲ ምስቲ ዝነበረ ኣይነበረት እንታ ሓምሸይቲ ክፍሊ ነው ነታ ቅድሚ ንሱ ምፁ ግን ኦልሬዲ ምስተን ኣርባዕተ ኮይኖም ዝጋደሉ ደቂ ኸበሳ ነይሮም እዮም ሓያላት ተቃለስቲ ደቂ ኸበሳ እውን ኣይ ቲንክ ተዘይተጋገ نسوغن مسيو كاد العامة ممبر كوينو ابنا تشاينا ستاي ادر رخيبو رايو مولزمو كازي كام منتاي مسيو تبلو كما غير تقابل حنا في افرا نزي عبيتي ستاي كم قدامنا سريعته نو اساس معنا هو اساياس بي ابزمن خفصات نيري اتي كنت زبهالون عبد الله ادريسن إساياس اتي زي سامعو كاو جمري زبهال سياس مسرابعيت كون نيري عبد الله ادريسكم مسرابعيتي نيري سلازسي ابزمن خفصتاسي نيري كاوي نابي تشاينا كيدو ابزمن خفصات كم زي نبر غير كاساكيت غورو مالتي جن افتا مجمرياتي اماصاصاقون تنكيفي نير مالتي كي صفحنا جن انتاي المبال لي يدلي إساياس بحج خوينا خضري ان كلنا رؤسو زحازي ملقت حيزو زمصي اتي مسفناوي تكال يزبلكايو مسفناوي تكال نهايمانتاو تكالات ني نصنح ناي حزبي بحلتات لمتات اي سرزني اي قاومني اي صاررني وقال ابيت زنبر ناي قدم لمدታት كخيتي تزدلي إساياس ግን ንልምድታትን ንባህልታትን ንኩሉ ትሕዝቶ ባህል ህዝቢ ኤርትራ ሃይማኖታዊ ድዩ ባህልታትና ደልሰዘ ዝመጽ ስለዚህ ታመስናው ትብል ሩል አውት ግበራው ጻይ ማለት እዩ ኢሳያስ ግን አብ ድሕሪ ካብ ቻይና ምምጹ دارجا قسم زخون خستاي اي نورون مخنياتو اتناتو ناي غزا اسو حيلو كدالو دليت كمزلو زرغاغس حدا ابي حدنت ناي كبرتات ناي عرضاي مالتي واحده سلاسي ابد سغور الوان ابطوتا نيرو اب تحت زي فلطو مريحنت كغلغل ايدلن ييلو اتي دبدابي صحفل واناتون ابزي حجي اتسراويت حرنت نابيا ناب حدنا طرنت سمرت نابل نسوغن مورنتي السمري حيلتات دغاف زخون سمعيتات اينورم ስለዚህ አብዝንታይ ምልከት ናቱን አይገዛ ርሱ ክህልዎስ ዝደል ዝነበረ ይመስል ቀጽሉ እንተኾነ ተጋዝሎ ሓርነት ኤርትራ ብናይ ዜና ወኪል ኮይኑ ናክበሳ ምሲ ከደ بقطታ ናብ ዓላ ከይዱ ንሱ ባይታ ዝረኽበሉ ዩቲ ዝፍትሽ ነይሩ ገለገለ ናይ ታሪኽ ሓበሬታ ኣሞንጎ ናይ ኣብሃ ተወልደን ኢሳያስን ዝነበረ ፍልልያት ገልጹ ከለው ገለ ኣብሃ ተወልደ ኮነይ ልዩት እዚ ማለት እታ ናይ ሰልፍና ስነት መስሪትዋ ካብ ተጋዛሕኒ ኤርትራ ክፍንጨል ስለዝደለ ይዝብሉ ኣለው ገለ ከዓ ላ ኣይኮነን
أبرهة تولدي أتي ني أمورن سمورن زخنة حزب إفران صبرا إتران حس كان نمسا ولا قوة قال لحن إترا قدرتين قصرتنا أنت الله أوش تحنت السمر حقونك نتم ظهر حيلي إن أجالسك طرنف سراوتين طرنف حزب أخوينك مخادي زبل رئيتني يروى أبرهة تولدي ونزبل الله سلازي أياس نزر إتوزيك ولا أي كألن كم تزبلوها كم مجمرها تناي كنسلا زيومرها ببرها تولد تباهيلي تي ززرة ويبزحات كا زقروا مالتي أبرها تولد كابزل قسلا تاوجي لزبل كا مفترى بزيات تمس نايتي استفلي جوجلة عند مرحن أكلن كويهن كسأس جمرون كابزي كسيروها مسي أبشان شعتين السبعان مسي هزبوا حيلتات أمانة عمام سابة أبز جورو زهلها حيل نجارو مسابة متان كل زبن أب حدا نخمسن حيل مسابة تم عراري زي كونس ناتون أي جزء رسو حيل المفتر على ما خمس لبرو من مزت راتر أي كون زيك بالكل خوجل دحر مقال الجاني رودي وزبل إساياس حجين رئيس دحر مقال الجا ملء بملء نيوي تقول إساياس زقوره بحاد حنقول إساياس كخيط فتصو زي مثل لجري إساياس كاب ميلا أبزنوبرولو دقاقيمو نخسران نابسودان نابورسودان كأتعدل نيروي أبكسرا بورسودان من رخبو nobody knows زفلت نجاري الله إساياس أبتشعوان نيشتا من إساي بحنقولو كقبل زكاة ألسي فتصوم شارش كايلن حجي قال أبزي أمد مصومات نيشتا خلصي كما يجيرو خمسون إذا نمكفو زبلو قل دحر ما قال جان إساياس زورو ها هو يلزمور حكم زنبرو منم ترطر يبلو منم ترطر يبلو إزي قل تقال السدك إيرترا إتم مسو زولو ديو ولا إتم سجرو أبجفها زنبرو بزرزر يفولتو أيفولتو إذا خالد حتى يفولتو زنبرو خوينا أيسم إساياس كم أكل أمبر إساياس بدحريو حيلي زولو نإساياس هايلو مغارجة كم زنبرو من البصحة نقران حجة كم تدري أنكلنا بحنقول إساياس نسح ولا حنت نجر يلا لإساياس انتخب وش إثيوبيا انتخب كان حيل تاديو بفلاي كان من سكوبلاند أب كانيو ستيشن دحري مرخب لإساياس كله أب بوليتيكاون أب دبلوماسيان أب استراتيجيك زمرحو أكلات زبلو أكلات نيرو إزبل من نتيجة لنا أنا إزيك بالكله نالبات كابي مرحتي دي كاب تجادلتنا حزبوا جمبار ويك أتجادل حنيترا سويل إزبل سحقو يهلوهم إذا قد إساياس كن بحنقول إساياس السر حدن يلن إساياس نوعو زم صحونيرم إس أول سؤال خير إساياس أقرب تهاجرات في اللايف السودان أبي من أب كله كخير مولو عدل نيروي من يرغب أبو من يبابو حجي تقول ما حبري ذاتها السنة أخمد السن كله نمي دائرة الأخمد السن كله لتموس زلوا بتنتنا كله غرد إنك جلس إن كله حدا مراحي إساياس زي أبتودب زنبورو بتاعن تحضيروا لإساياس نايم راح كواليتي زلوا بزبل مو ما تحضيروا لي كابتن متأمان حلارك أتي بحلاوة صورة استبه عليه وجيله نخقوهم نسوز قاصرون نسوز زبلون كابتن أخسب زرع على قاصر أتي حيلنا يستها كوسالجين أبزي يتمس أتي وجيله دو مال أتي وجيله أتحيلي مسريد أمسر زبهال كابزو وكابتا حلاوة صورة تبل زمسرة الله أوان كابايا تجي مرمبر وجيله حيزون أمي دايرة ترى مسير زبل زي زونتو موغوتاو مالسي موغوتاو كون أي خلل إساياس جن حجون تخونه بدحريو حيلي نيروض أي نقولن زبل جن إساياس كمول كسر نيروي أصنع يخبر الزدلي مراحته زباو جنبارهن تجادلته زباو جنبارهن نحنت إرترا ناس أخو صوص تصلفون جبوك مسوات زخفولي أبو حطهم الكذب هالجركا يلا إساياس أفورك جن كم مجمرة علامة حيزو زوفرة سبئي
مرحت هزباو جنباردي مرحت تقال حني يترخف صم أي فلتون علامنا إسياس كيكس دكتور أبي بمسا من النتن انتاين بوجو أبري وي نتقول قعزوتك نحن سعنت قعزوتك يتبقى أدس أبا لبون نهارمي حاله هزب ذا أمبر كنت هزب بهالي لن كبل أجهيد استزاربو شعو أجهيد وي كساب شعو قل نراويان حبقاتي نما قال حبقاتي نما راحت حبقاتي إذا قلوا إنها تقلص أنكولو قن كساب حجين نايك تقالاسايهو نيرو ني إرفران أنا تخعوتي هو حانت نقر أحواتك حانت نقر كي تقصوا حال دلي إساياس عوت إرترا وحيلي كله يدلدون يرو أين بدأ absolutely إساياس حيال سعري إرترا وحيلي كله يدفني على سنيرو أما سيت علامة قال انتايو يتحيال إرتراوي حيل حيزو مدرادري نسمرت إثيوبيان إرفا حيال نقص مرحل نمخوان إزي إتناي ما تشرش على منيرو إساياس سوري غاشانا خليفك ودزو حمد إدريس عواتي الله أونلاين كنت طلعنا زي مغنياتو حجي تداجي تاريخ مسلو زولو كنت طلعنا اسكي مسكرم سسان حدا مش كله اوكي ما ينديسايد الهابو ماني حنساب تحطونا وسديدا يالخو كاب سنيتنا.com يا تحطه بنصرت او ماين سايد ريد اوف يلو ماين سايد حزا كبر حو ودسو حامد ريس عوات مسانا له مالتي ماين سايد كوجحي حنساب تمايك مفنولا تحطه تتنببلو صبو غيركا خاصمو ابيلكا بعربكا غيركا اني تمحلالفلو صبو نير ماين سايد حزا تمايكمو حسب الله هاري اسمع الله هو تسمع الله تمايك حسب تتفنو لنا وجحي حسب يريد ولا دخلوا اوكي كرر مسمر تحطه سمعنا الله هذا دكتور كرار سمع أنا سامعكم نعم أنا سامعكم كل شيء اوكي مو كرار بتقرينيا غير قدم كان بيبقى نهار حاول اترجم يعني مساهمه تقرينيا ردا كان بيقول فرق غيرنا بيبقى نهار كرار اوكي اذا بحاولنا يوحنس سكاي كاليناي smithmarcom.com زتدالو واحد تغاتي حتى نابوديسو حربية حامد إدريس عواتي عندما تحطه حامد إدريس عواتي الناس نتكوفر كونه نبيتو صبون كني زبالة سمعيني زقاتو مو انكفاف ويدقف ناشؤول كني تقلصو كلته بعلت بيتو حامد إدريس عواتي حاج عايش اسمه عارف الله يرحمه مع الزورزي بركي من براءو أين فلت المهم بالتالي أبدي وتاز نبرو فوان مزعد حامل عواتي انتاي تعملوا كابزخون أكلات ويبوغر من السيئة مقولات في تاريخ عواتي المفلات يوكسهم نيرم دو يفوتو ودتي جيغنا جماري سورا إرقا مخانكا انتاي سمع وإذا أقاتامي تحت مسكرم كي لنسبي إرقا انتاي لوغوا مهبكان يخني اللي يبلي يوحنس سقان بار أنا حجي ترجمة بالعربي أخي قرار هترجم لك بس أنا لما أترجم لك حنمشي سؤال بسؤال يعني عشان يكون لك كمان أسهل بدل ما أنا أكرر كل الأسئلة مع بعض. فالسؤال الأول يا عزيزي هو يسألك الكريم لأن حتى الشبكة ما متناهية ما واضح فلما داخل أصوات ما بفهم حاجة فزي ما قلت السؤال بسؤال أفضل. شكرا أوكي. هحاول هكذا أوكي. الشهيد البطل حامد إدريس عواتي عندما أطلق الرصاصة من أجل استقلال إريتريا كيف كان الجو في
يعني المنطقة اللي كان هو يعيش فيها، وإيش هي الصعوبات اللي كانت تواجهه، وكيف كانت يعني مساندة الشعب بالنسبة له من المنطقة يعني. فإذا كان السؤال واضح لك ممكن تشرح لنا الموضوع. سامعني يا دكتور؟ طبعا الحالة العامة واكبت انطلاقة الثورة الإريترية في 1 سبتمبر. هذا كانت هي زي ما تقدر تقول انه مش حاجة emergency كده، يعني انه كان في احداث كبيرة وفي الوقت هذاك في سبتمبر 61، وإنما كان في شعور وطني عام قاعد يتجمع يوم بعد يوم من الأربعينات أو من العشرينات بتاع القرن الماضي. الناس كان بتحس بضرورة إنه تنال الحرية من الاحتلال الإيطالي، عشان كده كان في أشكال متعددة من المقاومة للاحتلال الإيطالي. ومن ثم اجى الاحتلال الانجليزي، وكمان كان في اشكال كثيره مقاومه للاستعمار الانجليزي، وكل دول كان في شخصيات وطنيه كثيره جدا، سواء كان في المرتفعات ولا في المنخفضات ولا في اتجاهات دكاليا مصوى. كان في شخصيات وطنيه تقاوم كل اشكال الاستعمار الايطالي الانجليزي ومن ثم الاثيوبي. فلما جاء الاستعمار الاثيوبي الشكل بتاع الاضطهاد للشعب الإريتري وصل القمة بتاعته، خلاص بقى آخر شكل ممكن الناس تتحمله. عشان كده انطلاقة الثورة الإريترية جات نتيجة لأنه في يعني مشاكل كثيرة استمرت لفترة طويلة جدا، والشعور بتاع المقاومة والشعور الوطني كان ينمو شوية وشوية، إلى أن جاء يوم 1 سبتمبر أعلن فيه الشهيد حامد رئيس عواتي الكفاح المسلح هو ورفاقه. وطبعا المسألة دي لما حاولوا إنه يلقوا عليه القبض وإنه ينهوا المقاومة بتاعته للاستعمار الإنجليزي وبعدين الاستعمار الأثيوبي، فعرف إنه لو ما أعلن حاجة إنه ممكن يلقى القبض عليه وتنتهي المقاومة الوطنية بتاعته اللي كانت فردية يعني. ففكر في انه تكون المقاومة الوطنية دي عامة ويشتغل فيها كل الشعب الإريتري، واعلن الثورة الإريترية والمعروفة كلها بتفاصيلها يعني. فالنتيجة او الكلام الملخص للكلام اللي قلت انا، ما في حاجة كده كبيرة حصلت في 1 سبتمبر وعلى سبب أعلن الشهيد حامد عواتي الكفاح المسلح، وإنما كان في شعور وطني يكبر يوم بعد يوم بعد يوم إلى أن وصل الذروة بتاعته في 61 وكان بداية الكفاح المسلح. وشكرا. بس اسم الكريم الأخ اللي قاعد يسأل مين هو أخذ دخلة تمسجن أخو الشهيد ولد داود تمسجن. دخلة تمسجن. أنا واصل سؤالك أخ دخلة. أيوة. اوكي شكرا يا دكتور كرار. اللي اخر اللي سالك هو يوهانس تسقاي من سينيتنا.com. هو الاسئله انا بس قاعد احاول اترجم يا دكتور كرار. وشكرا على الاجوبه يعني. فانتهي زبل الوقت حوات دكتور كرار انتهي له تي جيكنا حامد إدريس عواتي زبطوسو ناي سورانا مجمار أب سوسان حالم مالك مسكرم سوسان حالم فليز فيلي تركيوس لسترائي أيكون كتبل تخيلي خام تايدا نقد سلطة نايتي هزبنا أبستفلا لي جزيتات زنوبورو هاجراوي سمعتات لا تداراربن لا عبين زخيز زنبري زخ آيلو أب كل إرتراز نبرة سمعيت أب كبساز نبرة سمعيت أب مبرقه الله نبرة سمعيت أب معربه الله أز نبرة
سمعيات النزال كاب شنجعة الإسران مالس كاب جزيت يان زنبورو حركة إنجليز مسمس إنجليزون إثيوبيا مسموسو داتا داراربي إذا سمعيات زي خير نيرو مالته بارتنا إثيوبياوي زاتي أتزلع على درجة مسبس حلو جبنا حنا الدرس عواتي إنتي من قرص وول كنت راح زقوبرو زنبرة تقاومه كيكهم معناته معو نخ أسرو زي ويكان هزوه وزي سعرات سلزنبرة أب شحنت أتميتن سوسان حدا مسكرم مالتيو نزي كداي زي هاجراو ملكع كتحوزو إلو نسون بصوتون نتانا مجمريا زخونت بسرات ناي بجمار برتاو تقادلو توكوزوم جميرو يزبدولون بار إتي هاجراو نيحكن حباراوي إرتراوي هاجراوي نيرو بخمزي قولتو زخيل يزبدولو دكتور كرار أنا حسرات بيلي إزت بموزولوه جنتك عندي استاي كرسنجر زيو في دكتور كرار عواتز بلوزلو من البات دكتور كحجزنا في الدرس أخوينه زين استاجر كلها قبل يو دكتور كرار معي في الخط يا هو في الخط معك. السؤال الثاني زوجة البطل حامد إدريس عواتي الشهيد البطل حامد إدريس عواتي وهي والدته نحن الآن مفاجأ بأنها توفت في الآونة يعني قريبة وما كنا نعلم بالموضوع ذي والله يرحمها لما كانت عايشة وهي كانت حية هل كانت تحكي لك أو تحكي لهم يعني عن الشهيد البطل حامد إدريس عواتي وإيش كانت تحكي عن الشهيد؟ معك ليك المايك دكتور. سمعتك شكرا لك. أولا الله يرحمها الوالدة توفت الشهر الماضي يعني بعدين المرأة الإريترية بالذات المرأة في الأرياف غالبا ما تكون حياتها الخاصة وبالذات حياة زوجها يكون ملكية خاصة وما بتتكلم عنها الكثير يعني هذا بشكل عام. بشكل خاص في الحالة بتاع الوالدة أولا أنا ما عشت معها كثير يعني أنا من صغري من عام 69 حتى الآن يعني لو قلت لك أطول مسافة عشتها مع الوالدة وأخواتي هي 3 أشهر فقط يعني ممكن تكون 5-6 سنوات ما أشوفهم بعدين لما أشوفهم بعد 5-6 سنوات أقعد معهم 2 أو 3 كثير يعني هي الإجازة بتاع الصيف في أيام الدراسة يعني وفي الفترة دي لما أقعد معهم ما كانت تقول لي إنه تحكي لي عن الوالد يعني إنه كان كذا وكان كذا وكان يعمل كذا ما في لأنه زي ما قلت لك نادرا ما تتكلم المرأة الريفية عن زوجها وعن طولاته وعن لأنه تعتبر أن هذا شيء ملكية خاصة ما تعتبره هي شيء للوطن هو وللتاريخ ولا بد أن الناس تعرف عن فاعل الثورة ولا بد أن الكلام ده يتسجل ويتكتب وكذا لا هذا المسائل ما تفكر بشكل ضيق عشان كذا ما كان تحكي الكثير عن الوالد أولا نتيجة للطلع زي ما قلت لك والشيء الثاني أن أنا ما كنت أعيش معهم فترات طويلة وبعد معهم فترات طويلة وبالذات لما كبرت وعرفت وعيت يعني ما عشت معهم فترات طويلة عشان كذا ما نقلته لي الوالدة هو قليل جدا يعني وما يذكر حتى يعني فشكرا على السؤال. الأخ ما أنت سعيد عندك سؤال ثاني؟ أوكي يا دكتور كرار عواتي عايز لنا برلو
بحفش وأدي ولادتي أب زحلة ورحية عريفة من قصة سماعات ورسة ما ينساش نيرات كامس للنساء زي تحطه وكمل سي قولي لي أنا تعسو زبلا بحنت كيس الله سوري ما ينسى جي بحفش ودك مستيو إيرتراويان أدي كابعتنا يتفلينيا نتي ناتا والقوي نابرا فليز بلا كابتي ፖለቲካዊ ሆነ የካፕቲ ናይ ሀገራዊ ጉዳይ ታይቱሪኦንያ ስለዚህ ምስኩል ለደቃ አንስቲዮ ኤርትራውያን ሐፈሻው ዝሆነ ባህሪ ይዘለዋ ይብል ብፍላይ ከአንተ ኮይኑ ከዓ ይብል ኣብትና ሓና ስድራ ቤት ይብል ኣነ ብንእሽተይ ኮለኹ ካብቲ ስድራ ስለዝተፈለኹ ንነዊሕ ግዜ መሰደይ ኣይተቐመጥኩም ስለዚህ ዝዕድል ዝውን ኣይነበረናን متى نسا نحاول كتنقرن جودة كتنقرن نسي إذا عدل زون أي قات مننا مخنياتو أنا دحار سدت يكون كانت بدايتي كون تكفل تقول زخ الجزيس سلز تفلوه خابع يزبل أنت إذا تقمت قوة جزيتات كبتعمل وحدات جزية نلبت ماي كلا وارح حلف اللي ترخبا يزبل عونا كرر عونا بارنا فا مسألة على سيد حطو ما أخيري كحنسا سوري يخصائر قبراد الله سالسيتي يا دكتور هذا السؤال شخصي بالنسبة إليك باعتبارك أنت ابن الشهيد البطل حامد إدريس عواتي ماذا تشعر بأنك أنت ابن؟ إيش هي المشاعر والإحساس اللي عندك بأنك أو بما سبب أنك أنت ابن البطل؟ هذا السؤال الثالث. واو. مايك لك. شكرا لك. هو شوف يعني وصف المشاعر كنت تقول ابن شخصية وطنية يعني يختلف بحسب عمرك ووعيك واهتمامك العام يعني. أنا هذا الكلام لو سألتني به وأنا عمري مثلا 10 سنوات كنت أقول لك أنا فرحان كثير وأنا بحب أبوي وأبوي راجل عظيم وكذا يعني. لكن في هذا العمر ما ممكن استعمل تعابير زي دي لأنه كبرت وعرفت شو معناه القائد وإيه معنى الرمل وإيه معنى هو الكفاح الوطني وإيه هو معناه الكفاح المسلح. فالشعور هنا يختلف من إن أنا أكون طفل ولا لما أكون راجل كبير وواعي يعني. الشهيد حامد إدريس عواتي هو أبوي أحمد اسمه والأحمد مورثاته وهذا شيء يفرحني طبعا لأنه كأي ابن يحب أبوه ويفتخر بأبوه سواء كان قائد ثورة ولا سواء كان إنسان عادي يعني أي ابن يحب أبوه يفتخر بأبوه ويشوف أنه هو قدوته وهو رمزه يعني. لما يكون هذا الأب هو شعب ومفكر الثورة الإيرانية المحبة للوالد يختلط معها الفخر أنك تكون ابن هذا الرجل. وفي نفس الوقت يختلط معها الشعور الوطني العام الذي يقتضيه أي إريتري يعني يقول والله هذا حامد الإسقاط هو رمزنا. العالم الكفاح المسلح هو اللي ورانا الطريق اللي احنا نتبعه استقلالنا وحريتنا وحقوقنا وشخصيتنا. فبالتالي أنا أحمل كل الشعورين الاثنين الشعور بتاع الفخر كابن لبطل وقائد وهذا القائد هو أبوي أنا وكمان كإيرتري إنه حامد إدريس عواتي رمزنا وقائدنا وفجر الكفاح المسلح وفجر أو مؤسس الطريق اللي وصلنا لليوم في إيرتريا نفكر فيها وننظر ناحية الديمقراطية وحقوق الإنسان والمساواة والعدالة وكذا. لا مش من أجل التحرير وانتهى يعني.
وخلصناه وجبناه بإذن مشروع كان بدأ بها الشهيد حمد السعواتي. اليوم قاعدين نناضل نضال ثاني في السياحة، هو نضال من أجل الديمقراطية وحقوق وحرية التعبير عن الرأي وحرية الكلام المعروف الكثير عن اللي بتحترم شعوبه يعني. وشكرا للسؤال. الأخ ما عنده سايد. Yes. شكرا لك يا دكتور. أجوبة حلوة يا عزيزي يا أخي. ممتاز بالله دكتور كرار عواتي. تي مادي سمعتي أستفعل على مدرسات تفعلي نشتري كله من الباب وتعسرت عن هذا الموضوع الوان سمعتي فليز بالك حول يخيل نيرو من الباب أنا أبوي كمزيو درس حمد عواتي لنا يقول عن نجر عم سمعت تفضل غير متسمع عن نيرو أنا بنحكي على سبيل هاي مالتي بتاعو كده هاي مالتي ناقص جديد سلازم بلد في زسمعني سمعتها كابتن مشتي نقول له زسمعني سمعتها فليز بلاقي فيلو إذا مخوني إخاء لك أخماتكم كمتم كلهم إريتراويان يتينا قبل إرترا بسمعني بسنك قبل إرتراوي ناي قبل إرترا تاريخا حابنن كلاتكم كلاتكم بسمعكم كم إرتراوها أنا كوي سمعني مو حامد إدريس عواتي جبنا حامد إدريس عواتي جمارنا إبرتاو قرلي مخانوها كم إرتراو مخانو زحبن سلوزواني يتحابون كبنيو يزبل الله سلازي فليز بالي كل إرتراو نعني سمعني سمعتها يلبون لك أخمتناتكم سمعيتها تبرتاو قبل زلنا أبتحابين أبتمسوات جيرنا نأسندنا أسل الزمسي تعوات زجمورو برتاو قبل سي صدقناي نأسندنا وسيد سل الزمسي زغا دخور عنم دحب سنم كم كل زبي إرترا زجسد هاقراو الألاو نوتو مبسو زغا يدس كم يبل بخالقين حلف المدرخ السوقينو الجغع تقال سنة أتسالة سلوزبوني ديمقراسي زعت الحقي أي نفسها مجلس من السلم نفسها مجلس فترات تزغلوا تين زارو سلوزلو نحلو قاعد خالصي كريستالي ومحاولة كلها كنا نسجل فأنا يزبط له دكتور كرار حسن عبد العزيز له بتعني صدق ملسي نابلو أبتا ناي نترج فاهم مثلني دكتور خيري كي السؤال الرابع هو السؤال الرابع يكون تم قصلتنا نايكا سالسيتي أقولت عبد الأنبياء حديثيو ترح نتايس معك كاينه مقصلتنا إذا حتى زي عبد زي أمي بحث مسكرم كذا نتايلو وطوا مهاب كان عندي أتدب بهذه المناسبة فكرة انطلاق أو اندلاع الكفاح المسلح بالقائد العظيم والعزيز والمقدر الشهيد إدريس حامد عواتي. إيش هي توصياتك للشعب الإيراني في النضال الديمقراطي؟ لك يا دكتور. هو وإذا في توصية وثيقة الواحد ممكن يصير عليها ممكن تقال في مناسبة سبتمبر أو في أي مناسبة وطنية أخرى. أي نعم لما يجي سبتمبر الناس كلها تفكر يعني بها أو زي ما تقول يسيطر عليها الشعور الوطني العام. نسكرم قريصات من الأميرة نسكرم دقنا الليلة تمريون لحظة دكتور قريصاني أوروبي أنت دقنا الليلة سبوني رقم نجمع كاباخا أوريتا أوكي دكتور سوري هاي سمعكون يا ما سمعكون تبدأ من البداية عشان يترجم سامعنا كويس حتى أيوة حجي سامع الله هذه حسن سامع واحد جسم الله يقدس كروك تيطرح عوض البليو كروك كويس قاعد أقول يعني كنت أقول إنه لما
لما تجي الفكرة بتاع سبتمبر الناس يعني تفكر في شيء عام يجمعها، يعني لأنه احتفال بسبتمبر هو احتفال يجمع كل الشعب الإيرتري بالرغم من اختلاف تنظيماتها ومواقفها السياسية والأحزاب يعني ضمن فيها الجبهة الشعبية، بالرغم من أنها هي حاولت في بدايات تأسيسها أنه تهمش سبتمبر والفاتح من سبتمبر وتهمش شهيد حامد السماك ورفاقه وتهمش أي شيء يعني تاريخ جبهة التحرير الإريترية اللي هو التاريخ الوطني، تاريخ الشعب الإريتري. يعني احنا لما نقول جبهة التحرير الإريترية مش التنظيم الوطني الناس اللي تعرفوا كده يعني، لا، جبهة التحرير الإريتري إذا كان في حد بيعتقد إن هي والله عبارة عن تنظيم سياسي وانتهينا، لا، ده يكون غلطان. يعني جبهة التحرير الإريترية هي الكيان اللي أعطى للإريتري شخصيته الوطنية، رسم له الطريق في إنه لما الآن يكون إريتري يكون إريتري كيف. لما نقول إنه يكون إريتري كيف، لأنه هذا التنظيم اللي هو جبهة التحرير الإريترية ما كان يمثل شخص، ما كان يمثل أقليم، ما كان يمثل منطقة، ما كان يمثل بلاد، ما كان يمثل الشعب الإريتري كله. يعني الليلة احنا لما ننظر لجبهة التحرير الإريترية هات أي واحد من الشعب بدينه بقبيلته بمكونته ما كان موجود في جبهة التحرير الإريترية. مش هتلقى أبناء المرتفعات، أبناء الجنوب، أبناء الشمال، كلهم كانوا حاضرين في جبهة التحرير الإريترية، وكل القبائل الإريترية وكل الديانات الإريترية الموجودين كانوا أبناء جبهة التحرير الإريترية في داخل جبهة التحرير الإريترية. عشان كذا لما نقول جبهة التحرير الإريترية نعني المشروع الوطني الذي يهتم بالشأن الإريتري وبشأن كل الإريتريين، مش تنظيم ساهل كده بتاع تنظيم وطني ولا تنظيم سياسي، لا، هذا مشروع وطني كان يعمل فيه كل أبناء الشعب الإريتري في داخل جبهة التحرير الإريتري، ومن أجل أهداف جبهة التحرير الإريتري أبناء الشعب الإريتري. عشان كده في مناسبة وطنية زي دي نتكلم دائما عن الأعمال والأمثلة. لما نتكلم عليها نتكلم إنه والله نتمنى إنه تكتب كده. فإذا في شيء اللي أنا أقول في مناسبة الاحتفال بسبتمبر لأبناء الشعب الإريتري بقول لهم عودوا إلى جبهة التحرير الإريترية، مش جبهة التحرير الإريترية اللي نعرف اليوم يعني أحمد علي همد ولا غيره من المناطقين اللي يقفوا في جبهة التحرير الإريتري تحت اسم جبهة التحرير الإريتري. لا، جبهة التحرير الإريتري اللي يعرفها أي إريتري، اللي كان يقال عليها في يوم من الأيام اختصارا جبهة عباي. لما يقول جبهة عباي هذا رمز، مش كلمة بتاع إنه كبير وكذا، لا، رمز وطني. هذا جبهة عباي سموها جبهة عباي لأنه كل إريتري كان فيها. هذا تحليلي أنا، يعني ما جاءت كلمة عباي دي جبهة عباي من فراغ، جاءت من إنه هذا المشروع كان مشروع وطني، هذا التنظيم كان في كل إريتري. عشان كده الليلة توصي بتحديد إنه ما في مجال نعود لشخصيتنا الإريترية ونتخلص من النظام اللي موجود في إريتريا ونستفيد حقوقنا ونعيش في وطننا أحرار مستقلين ونحقق لنا كل حقوقنا. ما لم نعود لفكر الفكر، ما أقول جبهة التحرير الإريترية الاسم، لا، الفكر اللي كان يحمل جبهة التحرير الإريترية اللي هي المشروع الوطني. عندنا الإمكانية دي، كل واحد بإمكانياته، كل واحد بمكانه، كل واحد نعود للتفكير بتاع الوطن العام دي أو نعمل في المشروع الوطني. هذه هي التوصية اللي ممكن نوصل بها بعدها في مناسباتنا الوطنية. أما رجعنا لمشروعنا الوطني اللي بيحقق أحلام كل واحد مننا، هذا النظام حيظل باقي، وإحنا في الشتات في كل مكان من العالم نحتفل بسبتمبر كيف يعني. لكن لو رجعنا لحقوقنا
واقعنا ولا جذورنا هذه مشروعنا الوطني اللي كان مثل في جبهة بحر الإثرياء أن ننال حقوقنا ونشتغل يعني. فهذه التوصية الممكن في مناصب زي دي. وشكرا لكم على كل حال. أستغلق ما يمدي سعيد. اوكي شكرا يا عزيزي الدكتور. ايضا يعني توصيه حلوه يعني مليئه بالحكم. ممتاز بالله خبر الدكتور كرار حامد بريس حواتي. انا اتي بوزخ لبوان كده اخليو لبوان ناي خبرتن ناي حجمتن نحبراوي وفري مخنياتو إذا أملكتنا المحجي محبراوي إيرتراوي ملك غيرنا نسألنا نقوانا بسيحنا مالتي في حمرتن يتسمرتن أجداسي فاي مالتي كل تقبائل بإيرترا كل تي حبرة سواء وخاف دولو بإيرترا كل مزحبر أبحاد حبراوي إيكو ساتف عواتهم بيقولس أفضل لو أدلك عبي يبن نقابل يبن في سرعة وي هذا زي أقول تيك ساعة لقبيك الله في سبيرت في منفس ناي هذا مسكرم منفس ناي إيرتراوي ملكي إيرتراوي حبري معناته أسيو تمجلسي سوسلو زبونة فا نقول إيرتراوي سمعتن إيرتراوي منفسن يوزتوي لكنيو سياسن سعبتون لزني حدا مسكرن سمعتها بالداخمو ويكا مارجينالايز كقولو نتتاريخون زبطة كقلصوه يفتونيو وينوكي أبرتاو تقادلو حرنة إيرترا تقادلو حرنة إيرتراو سمعتي نيرو نياتو تقادلو حرنة إيرترا مدبا يكوننا نزارب زلنا يزو تقادلو حرنة إيرترا بالكلنا ناي تقاومو منفس على ناي هجراوي تقاومو منفس ناي إيرتراويان بحنسا الله خيبولو كبسا خيبولو يزي قبيلة خيبولو إت قبيلة خيبولو زفوتورو منقساس ስለዝኾነ እምበር ውድብ ስለዝኾነ ፖለቲካዊ አጀንዳ ስለዘለዎ አይኮንም። ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ጀማር ፕሮታው ተጋድሎ ከምዚ ኢና ንገልጾ እዚ እምበር እቲ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ክብል ከለኹ ኣኽብራት ሕዋት እንታይ እዩ ዝብሉ ሁሉቲ ኤርትራዊ በትናቱ መልክዕ ዝጥርነፈሉ ምንቅስቃስ ከምኡ ዓይነት መሽሩዕ ወይ ከዓ ፕሮጀክት مدبيوم سنفتر حدا كم جزء أب جزيتات انتاي بحال نيرويلو جبهة عبايت بحال نيرا سلم انتاي جبهة عبايت بحال نيرايلو مغنياتو كل أكلتنا حبرة سد أب آيك ألس لازم كاب دنكاليا كاب كبسا كاب ساهو كاب بلين كاب بني عامر كاب كناما ولا باريا كوتاس كل سلازم كابولوس نبرة جبهة عبايت نبلون ውድብ ስለዝኾነ ወይ ፖለቲካ ስለዝኾነ አይኮነን ታይራ ኤርትራዊ ስለዝነበረ ስለዚህ ንሕና ባሪ ናብታ ዓባይ ገዛና ዘምልስ መንገዲ ክንፈጥራለና ናብታ ዓባይ ገዛና ከዓ እታ መልክዕና እታም ኩሎም ርከበላ ዓይነት ምንቅስቃስ ወይ ከዓ መሽሩዕ ወይ ፕሮጀክት ከምኡ ምስ እንድፈጥር ሳይክ እዚ ዓወትና ኤርትራዊ መንነትና رعنا قتلوا تمدلوا لنا ناي فتح قالسقا كعوت يخيل يزبل الله زبح صراب بيله حافيو زلهو كان في سؤال جاء من عبر تكست فالناس بيسالوا حاليا انت مقيم فين اذا سمحت يعني يا دكتور حتى الان انت كنت فين يعني في ناس عاوزين يعرفوك يعني ما في ناس كانوا ما عرفوا انت حي ولا موجود ولا حتى الشهيد كان عنده ابن يعني الناس ما واضح عليهم فاذا سمحت يعني اذا كان ممكن كنت تجاوب لنا السؤالين دكتور المايك لك. شكرا للسؤال. يعني انا يعني خليني اقول لك اديك نبذه مختصره عن
عن تنقلاتي أو تواجدي يعني. طبعا أنا تولدت في قرصة في إريتريا جنوب تسداي شمال بلوج. في 67 أيام المذابح في القرى الإريترية جبت حرير إريتريا رسلت لنا طوف شالونا أنا وأختي الكبيرة آمنة ودنا للسودان. بدأت المدرسة في السودان. في 69 رحت مع أبناء الشهداء ودونا في العراق وبعد فيها وتمريض وارتباط يعني. من ضمن الطلاب اللي كانوا معنا الشهيد علي أحمد أخي صديقي وشقيقي أخوي أحمد علي أحمد وابن الشهيد أحمد إسحاق نائب شهيد عواتي. فديل كنا رحنا 69. بعد 69 درست لحد 75 في العراق. بعد 76 جيت لدمشق. من دمشق عام 77 مشيت عملنا ناشونال سيرفيس الخدمة الوطنية تدريس 77 78. ومن ذاك الوقت أنا موجود في سوريا يعني من 78 حتى الآن أنا موجود في سوريا. وطلعت من سوريا هو الأمس يعني كم 40 سنة 43 سنة في دمشق. أدرس هناك. خرجت من كلية الطب جامعة دمشق واستقلت في مستشفى دمشق أو مستشفيات السورية وتزوجت هناك وبعد أولادي وزوجتي توفت الله يرحمها من قبل 16 سنة. وحاليا أنا وأولادي لجأت إلى مملكة السويد موجودين في مدينة يتبوري غرب مملكة السويد. فهذا المختصر الشديد سيرة حياتي. فالإجابة هي حاليا موجود في السويد من أول امبارح يعني عملت يوم فقط السويد ما عملت سنين. طبعا من سخريات القدر الواحد يمشي لإريتريا ويكون قريب يمشي لبعيد يعني. والله كريم ما حاجة. الله كريم. ما عندي ساعد معك ترجمة وقربتي تقراري ساعات من دانيرا جن عفشاو سئلي ساعاتو زلو منيو انتايو سلازبو زلو كنا كنا نسقي ودسو مدرس عواتي نابخا مدرك هاي أنا قربتي تقراري ساعات من دانيرا جن انتايو زلو كبرحاو دكتور كرار حامد إدريس عواتي ودي جيجنا سوء حامد إدريس عواتي ناشتغل لنا بزي تعال جنوج الموضوع زنبرنا جزء أب كبار سوسان شو عتن كم تفلتوا في ساعتنا هاي لسلاسة أبو معت محرادين حالن زنبرة قبل حرمة إبرة أبوانتي كدفنونا يوم قال سفرات ناب السودان آتينا بالوكي كم سدتنا لا تقولنا أب سودان نقبت نيرنا يقول كسع شن شعتني كن سوسان شعتن أب سودان نيره كابوجن بتمهرتي تباهيله العراق قال لك سوات جت سمعت تقارير مثل ما يقول كاباتهم حدا حويو حنتون عفاي حطوا السودان كم زخدت تقيسوا يعني تقارير ساعتن لما البرد حركن حطوا مقيلنا العراق ماهرنا دحار أنا ناب دمشق كيري ناب سوريا يبل أب سوريا تماهرو زي ميديسين أسمعوا دكتوريو ميديكال دكتور أب 7 شهور كأ أجرا أجلجلوت مخجلجليلو نميرا إرتاح 7 شهور ممكن كيلو زي يونيفرسيتي القوي الإسلامي حاربين 7 شهور ممكن سوريا تمريسو
سوريا تي ميديكال سكول سايكل شيلو ساعة زقربا وانزي أب سوريا يقمت نيرو كلوه تمرعيو بعد بيتو جن عرفت كل تسمعني كحتو إذا عارفة طبعا هو يسنس لذيذ من قصة سماي وارسان إحنا ونبزو حاجة يسمعنا نقول إنا أو دكتور كبار جاءنا دكين أبصر الأول نبي سويدن نسينا أبي سويدن يبلغنا أونا دكتور كبار حمد إدريس عواتي بحيث أرزبالي زيادة من الأختي I guess نشكرك يا دكتور نحن فخورين بك تسلم الحمد لله على سلامة أبسيليا من باركة يسكي في مستزغي زلق مدات موتا سلام مساء يا سامعينك لذي آية شوية كده تبين بمناسبة انطلاق الثورة الإريترية أوكي ممكن الأخ كفو إذا عندك سؤال معلش أنط يعني السلام عليكم كلكم يا نط ما عندك مشكلة البلد بلدك ها السلام عليكم كلكم يا جماعة والله فعلا أنا طولت ما دخلت الفالتو ولكن فجأة لما دخلت سمعت الموضوع بس ما أعرف مين اللي كان يتكلم عشان كده قدمت السؤال ولما عرفت إنه كرار ابن القامة ابن التاج في رؤوس كل الإريتريين صراحة ما انتظرت حتى أفهم الموضوع ولب الموضوع. أولا الحمد لله على السلامة خروجك من المنطقة المولعة بالحرب اللي هي سوريا ومبروك. أنا سمعت كمان السويد قبلوك والرحمة على زوجتك لأنه بعرفها كانت تدرس معانا. أولا صراحة أنت تعتبر تاج وأتأخرت صراحة ولكن تجينا متأخر خيرا من أنك أنت ما تجي لأنه في فترة من الفترات كانت الذبابية وما كانت الصورة والتاريخ ما كان واضح يعني ما في حد يعني عنده المعلومة. ولكن اليوم برضو بمجهود كبير في أخ أنا ما أتذكر اسمه كتب كتاب عن الوالد الشهيد حامد إدريس عواتي. أنا ما أعرف أنت إذا قرأته لأنه أعتقد يمكن بالتقرينية وقيمته لو قيمته وفيه معلومات صحيحة وغير صحيحة أو إضافة يا ريت تنورنا. وأنا بس دخلت عشان أحيي وأبارك في نفس الوقت وإلا الموضوع أنا لسه ما فهمته وسعيد جدا إنك أنت تكون بيناتنا وبين أخوانك الإريتريين وأعتقد أنت تقدر تلعب دور كبير برضو في نفس النهج عشان تمشي في نفس النهج اللي مشى فيه والدك الله يرحمه الشهيد حامد إدريس عواتي. وشكرا. نعم تسلم الأخ كفو. كفو بتاعنا اللي كان معنا في الشام ده ولا واحد ثاني؟ كفو تعال وضح. لا ما كان معك في الشام بس أصحابي كانوا معك. الطاهر مثلا بس. أهلا وسهلا. أولا بالنسبة للكتاب الأخير اللي كتبته كقصة عن المالك طيب هو سؤال جديد نهتم به في المرحلة دي. ليش لازم تهتم به؟ لأنه في إصطلاح بتاع التشبيه التاريخي يعني ومن النعيم إنك أنت تشوه تاريخ. إذا أنت كنت إنسان وطني حقيقي وتهتم بالوطن وتاريخه التاريخ يظل تاريخ يعني التاريخ وشخصيات التاريخ وأحداث التاريخ ما حتغير شيء في الحقيقة ولا في ممكن تكون نبرانة ممكن تكون
شيء نفتخر به، شيء ممكن نتمسك بمبادئه الأخلاق المقبلين في التاريخ. نخاف من التاريخ، هذا شيء من بعيد جدا واحد. وبعدين دلالة على الجبن الشديد، يعني نخاف من التاريخ خوف بحيث انك انت تخبيه وتشوهه وما تذكره وما تقطعه وما تتكلم عنه معناها انت جبان لدرجة كبيرة جدا. ومعنى ذلك انك انت بينك وبين نفسك لما كان تعقده انت هو خطأ كبير جدا، ما صح. مقتنع تماما ان ما كان التاريخ هو الصح، خطأ هذا التاريخ تقبيحه وتشوهه وتقول عنه الكذب وكذا يعني. فبالتالي يظل التاريخ تاريخ. أنا صادق مع نفسي ومؤمن بتاريخي وأبطاله وضحوا في التاريخ، أقول التاريخ كما هو. لكن زي ما قلت لما أكون أنا وأنا جبان أشوه التاريخ. هذا اللي قاعد يحصل اليوم في إريتريا. اللي يحاول يشوه التاريخ ممكن ينجح لفترة، ممكن مع الجيل، ممكن ينجح مع بعض الأشخاص، لكن ما ممكن ينجح للوقت، لأنه التاريخ يظل تاريخ. التاريخ مش عبارة عن كتاب ولا كلمة ولا حديث. التاريخ هو يعني حكاوي يعني عن تاريخها، ممكن بدون يتكتب الناس تتنقل جيل لجيل بالكلام بالحكاوي يعني. التاريخ يظل تاريخ يعني. بالنسبة لمن كتب الكتاب مصر، وهذا هو حديث الحديث اللي قاعد يكتب المناضل الثلاثي والدو، وعمل فترة طويلة جدا في الكتاب ده. هو كان مراسل في إذاعة صوت الشعب في الثمانينات، وكلفته الجبهة الشعبية أن يكتب مع المعلومات عن الشهيد. والراجل بدأ في اللقاء بالشهيد وأخوان الشهيد وأبناء أعمامه وعدد هائل جدا من الناس التقى بهم مثل الأخ أحيل سلاس والدو. ومشكور أنه جمع معلومات كثيرة جدا، يعني معلومات قيمة جدا عن الشهيد حمد عواد. أنا كنت مشيت في دعوة من الحكومة السعودية، دعوة اللي كانت رشد، يعني ما كانت دعوة حقيقية بالضبط، عبارة عن كانت رسمات في العيون وقش في العيون وقش وكذا يعني. التقيت له في أثناء لا والده في مسيرة في أثناء، وإني كان عندي معلومات عن الشهيد حمد عواد، إنه هو قاعد يكتب كتاب عن الشهيد حمد عواد. وهذا الكتاب بدأ فيه عمل حتى 22 سنة، والتقى بكثير من الناس. أنا استغربت في إنه كتاب يتألف 22 سنة ويقول الناس هذول ولسه أخذ معلومات. أنا فقلت له مع الأسف يعني أنا ما عشت كثير مع الأهل، عشت مع الوقت تشهد أنا صغير. ولو في أنت قبلك يا أخي سلاسي والدي أكثر مني تعرف يعني، وافترقنا على كذا يعني. العام الماضي في ديسمبر الماضي أطلق صراحة كتاب تاريخ أحيل سلاسي والدي. السؤال اللي بيطرح نفسه هنا، إيش اللي خلى كتاب عن الشهيد حمد عواد يكون حديث الأدراج 30 سنة؟ أنا متأكد 100% إنه المناضل هاي سلاسي والده ما عنده أي علاقة في التأخير. ليش؟ لأنه ببساطة شديدة جدا أي واحد يألف كتاب ويخرج شيء من ذاته من عقله من ورثاته الأب،
يجيب ابن ما يقدر يخبئ ابنه، يعني ما يحب انه يتخبئ ابنه. الانسان اللي يشتغل في عمل فكري وعمل ذهني ما يحب انه والله يا اخي توجد فكره وذهنه انه يتحبس في الادراج يعني. فبالتالي الناظر هيلي سلاسي والده ما عنده علاقه في كتابه في ادراج السنين دي كلها. من وضع الكتاب دي في الادراج لمده 32 سنه، من تحدثت عنه في بدايه الحديث، من يحاول يشوه التاريخ خوفا من التاريخ نتيجه لارتكابه لافعال مشينه ومخالفه للتاريخ وشخصيات التاريخ وطموحات التاريخ ونضالات الناس في التاريخ الإرثي. فهذا هو من خبأ 32 سنة، أي نظام الجبهة الشعبية خبأ الكتاب 32 سنة. الناظر هيلي سلاسي أعتقد أنه والله يا أخي كان يحب أنه بعد التعب كله، بعد الجريدات كله، أنه يخد الكتاب ده في الأدراج يعني. فوضع الكتاب في الأدراج لمدة 32 سنة كان هو قرار سياسي وعمل سياسي، والمنطلق والهدف أو الأساس بتاع القرار ده هو قلت لكم الخوف من التاريخ، محاولة دفن التاريخ، محاولة تشويه التاريخ. الغلطان اللي يفكر إنه واحد يدفن التاريخ ولا يشوه تاريخ. التاريخ ده ما حاجة ممكن تفكرها يعني، هذا تاريخ لما كتبته يتكلم بالكلام، الناس تتنقل بالحكاوي تعقله. وكذلك الإطلاق صراحة الكتاب ونشره كمان كان قرار سياسي. أيام حتكشف في بعض من الأيام، هذا تحليل أنا اللي ليش انطلق. مات الأيام في الأيام القادمة إن شاء الله، في الزمن القادم هنحكي ليش طلبوه وليش طلبوه. صراحة الفدية هو يتفق مع تحليل أن الحل هو الخوف من التاريخ وتشميل التاريخ ودفن بإقرار سياسة الكتاب، مهتمة كمان لأهداف سياسية ثانية أطلقوا صراحة الكتاب دي بعد مات الأيام هي اللي تكشف التاريخ دي. فنشكر المناضل اللي هي جهود في تجميع المعلومات عن الشهيد حامد الشقراطي، ونشكره انه اسمه ظهور عن الكتاب دي مثلا. انا رايي فيه وتقييمي له ما اقدر اضيف ان قرات الكتاب طبع بالتقنيه ومنهم صليت شخصيا حتى لو كان بلغه التقنيه، تلقيت منه نسخه في انه لا الجبهه الشعبيه قالوا لأسرة الشهيد حامد الشقراطي، وأنا بعرف لا أختي بالحمى ولا أي واحد من أقاربي يستلم نسخة من الكتاب ده. وبالتالي أنا ما بعرف إيش المعلومات الموجودة فيه عشان أقول إن هذا الخطأ. إن كان أنا ما أقدر أقيم لأن أنا ما مختص في التاريخ وما شفت الناس اللي شافوا إيش الأسئلة وسمع زي ما سمعت وأنا جاي هيلي سلاسي والده. ما أقدر أقيم المعلومات اللي موجودة فيه قيمة ولا غير قيمة، لكن متى أولا ترجم بالعربية هذا اللي قاعد فيه حاليا في الأيام دي أنا عشان أفضل المناضل هيلي سلاسي والده. إذا كان هو الكتاب صح الكتاب يعني وعنده إمكانية في إصدار القرار في الكتاب دي، وحطلب منه إنه يتعاون فيما بينه ويعطيني الإذن في ترجمة الكتاب للغة العربية عشان تطلع لي أكثر من ناس ممكن من الإيرتين وغير الإيرتين، ومن ثم ويشوف المعلومات اللي موجودة فيه ويسأل عن المعلومات أصحاب الناس اللي في المعلومات أو اللي تعرف عن الكتاب دي، ومن ثم بعدين يكون كان عن قيمة كتاب المعلومات اللي كان فيه. وآسف على الإطلاق إذا كان بحد حديث وقاعد يجمع كويس. شكرا على السؤال على اوكي ما عندي سايت اوقف وتقدر تترجم المسألة دي ولا؟ انتايو كافو حونا قدم فايلو كوانا حمنسا كابتي
بوتا هوكتن شجرن زلو بسلام ناب بوتا ناي أمان سلام من ساكا حبوسي سمعان. أوكي ماين سايت هاو تشاتو هاي تولس ككمبيوتر علو ماين سايت كافو خمان شوية يعني كاسو كافو خمان إن شاء الله يقدر يترجم كمان يعني كافو وماين سايت وكافو. وأنا سيد أنا كافو سبوجيران جسمية ناي دكتور كرار تقرر تسألني أنا زعباتها مسحافته دكتور كرار بزه يقوليتو جي كافون ترى اللي يحجزني بقى من أقول جلك قرش الناتاي سمع قوان الله جلك أسمعي الله كافو سكحنا على بلدي كل أنت سمع كمان كاب زعباتها مسحاف تزارب دكتور كرار اديني واحد إذا سمعت كنا جم أنا أترجم من عربي للتجريد. أنت ما لغوي يا كافو مي قادر أنت خلاص أنت لغوي. لا بأمان لا من جد يعني ترجم أنا. أوكي تقدر ترجمها كافو قلت ترجمها تقدر ولا ميت؟ لا يقدر أنا من تجرينيا ممكن عربي ترجمها لكن من عربي تجرينيا ترجمها يقدر لأن كلمات كافية لبي أنا مخزنية كلمات لبوني. شكرا. ولا بتقراي ترجمة تقدر يعني لأنه تقرأ زارو مسحات هالونا ولا تقرأ زارو ده حرك قرارين. بتقراي ترجمة. بتقراي مشكلة زربيين. خلاص يلا نقيس. لا زلت السؤال فاهم ولا السؤال ترجمته حركة هذه دول أنا مساعدات. لا سؤال كترجمه. والله أنا السؤال كنا على أولا الحمد لله على السلامة سنة رب أفقريك منا مدير الذي بعلك وأزيما يعني سن فرحكو إنه كمثل كبتوكا سمعكو وبرضو السيد كاما رب يرحمه على 10 سنة توفيت ومثل انقرع أنا دي حتى مدرسة ديف كرن وحقوها لبيلكو إنه السناي ما تركنا تأخر كنوس ولكن بدل ما إيماتا الدوق عندها هلا ما تحيز بيلكم حقوها كتاب كتبه عن بدير معلوماتي علاني وعن قائدنا حامد إدريس عواتي وتشويهات تحصل على الدولكة خاصة من النظام لأزهلا ومعلومات متأخرة متت خاصة من أرشيفنا إيطاليا يعني معلوماتنا أكثر من إيطاليا متت من أرشيف حقول إيطاليا قايس على فأزي حونا ومناضل سمومة بزوحي يذكران كتاب كتبه عن حامد إدريس عواتي هل قرأ كل كتاب اللي هل اللي توثق بديبه ولا نقص بديبه ولا تصحيح لحزيمة بديبه ولا ألبوني ولا بتقرينيا قبقى يمكن يقرأ كود جبي في نفس الوقت انت كمان والتاجنا يرأسنا سبت قبقى والزعيمنا سبت قبقى وانت كمان دور لانت قلت التليلة تقدر انت اما منادل انت دور سهل يقبي لي يبيلكم اسلامي ودحنكم تسلم. اوكي في بعرفك اخزار حتى زلوا يلا المسلمي استاذ كرار كعرف اوروب نقد فمالتي نعم مدبنا في الملس فقادني انا نيشتي حتى ناي مفانوس انا بعرف غيرك حتى افتركم هو انا دكتور كرارسي معاس نيرانا يمطرشتا نيرترا دحرنا نت اتيو انت نيرو انتي تعزبتي نيرو خ هو مس بريزيدنت اب ايرترا زولو زبل نفسه تراخيبو دو ناتو تعزبت خنتاي مسل شفت الحسب
تسمع المنطق. لا فهموا يا دكتور كرار السؤال ولا عاوزني ترجم لك؟ ما يتصبق لك حزا ما يندساي آخر مرة. لا أنا سمعنا الله نجي. يا حجم سمعنا الله. يا السؤال كالآتي: متى أنت رجعت لإريتريا؟ أي سنة أو عام؟ وإيش هي ملاحظاتك عن النظام اللي موجود في إريتريا؟ هل تقابلت مع الدكتاتور في إريتريا؟ هل كانت لك فرصة أن تقابله؟ وإيش هي ملاحظاتك؟ نعم طبعا أنا آخر مرة رجعت في إريتريا قبل قلت إنه كان في 2004 2004 شهر 8 عشان أحضر احتفالات في إريتريا، وكان لي بدعوة من الحكومة الإريترية. هم يقولوا بدعوة من الخارجية الإريترية ووزارة الخارجية الإريترية. اللي يعرف الشارع الإريتري بشكل عام ما عندنا حاجة اسمه وزارة تبقى خارجية ولا داخلية، مسألة ما عاد لها كثير من التفكير يعني. فحاجة اسمها حاجة واحدة اسمها فوربي، وعنده ستاف شغال معه يجري يعني. فأي حاجة تتم في إريتريا ما لم يوافق عليها تشير الستاف طيب. هم مش وزراء ولا مش ناس مشرفين يعني، ناس مخفيين يعني. في حاجة بتطلع من السياسة. هم يقولوا إنه الدعوة من الخارجية، لكن هي من السياسة فوق. طيب يعني ليش قدم الدعوة؟ السؤال اللي بيطرح نفسه يعني من الشهيد حامد إدريس الأبطي. هل اكتشف أسرة الشهيد حامد إدريس وقت 2004 في أعياد الاستقلال في شهر 5 طلع في الفضائية الإريترية في الإعلام الإريتري أن بيقولوا فيها يجين أسرة الشهيد حامد إدريس بالصدفة مع التحرير الإريتري بعد 13 سنة من تحرير الإريتري له أسرة الشهيد حامد إدريس بالصدفة. يعني شيء عجيب جدا يعني. قبل هذا التاريخ ما كانت في المريخ ولا كانت في أمريكا ولا كانت في داخل إريتريا ما قبل التحرير وبعد التحرير. والجيش حقيقة تعرف أسرة الشهيد أولاده وزوجته موجودين ما قبل التحرير وما بعد التحرير. طيب ليش قالوا لقينا أسرة الشهيد حامد إدريس بالصدفة؟ أي أكسيدنت كذا يعني، ما كنا نعرف موجودين وين. هذا الشيء المعيب يعني، والشيء اللي نقدر نقول عليه هذا مش عيب، هذا السخف مختصر كده يعني. نفس العام اكتشفوا أسرة الشهيد حامد إدريس حمادي واكتشفوا ابن الشهيد حامد إدريس حمادي وقدموا له دعوة ابن الشهيد حامد إدريس حمادي عشان يشارك في احتفالات تتم في إريتريا 2004 يعني. أنا ما كنت أفتكر أن الناس ممكن يكونوا في الحكومة الإريترية ولا الناس اللي قايمين على العمل في إريتريا والشعب في إريتريا سذج بهذه الدرجة يعني ممكن يخدع واحد يقول له تعال زيارة في إريتريا وفي إريتريا يقول له بطل بلاش جفت إريتريا بلاش عمل وطني، خليك معانا في إريتريا، نديك عربية بيت ونعمل لك خدم ونعمل لك مش عارف ايش. فاحنا الناس كلها ممكن يصير لعابة زي دي ولا في حاجة اسمها عمل وطني وفي حقوق وطنية وفي شعب مظلوم مضطهد. هذا الشعب يبدو في مرتفعات في الخفضات في الشمال يبدو في الجنوب شعب محمش جاحد فقير جاهل. انت تطالب بحقوقه زي ما طالب ابوك ولا اخوك كده
في اطار الكفاح المسلح واستشهد ايوب، لما تجي الليله انت ما تلقاه بعد الحريه اكيد حتطالب به بشكل اخر، يعني يبقى بكفاح مسلح ولا يبقى بعمل سياسي او ديني. يعني في حاجه زي دي، وفي حاجه شخصيه انه انا وخلاص انا لو جيت مرتاح بجيت وزير بجيت مسؤول بقى عندي عربيه بقى عندي بيت، لا بسأل عن شعب ولا اسال عن الوطن ولا حاجه. فالناس دي اختلطت معاهم الامور، ما عرف مين هو اللي بيشتركوه مين هو اللي ما يقدر يشتركوه، ما قدروا يعرفوا. فافتكروا انه ابن الشهيد حامد بن عواتي شخص ممكن والله يا اخي يشتروه ببيت وسياره ومش عارف ليه وشو كذب كذا وبلاش جبهه وبلاش رحمه الوطني وبلاش حقوق الشعب الارثي، ويبقى زيه زي اي واحد ثاني اللي كان يغشوشهم يعني. فاكتشفت هذه المساله لما وصلت ارثي. انا كنت اعتقد ان الناس دي الناس عندهم احداث ما يستحقوا، ما طفلوا ما ساذجوا، يعني ما كنت افتكر ان المساله هي ساكت كذا، لا كنت افتكر ان مش حاجه استاذ. لما مشيت اريتريا اللي فعلا يعني سبب يعني افتكر ان الناس دي عشان يعطوا رساله للمحافظه الاريتريه او التنظيمات الاريتريه وفي مقدمه الجبهه الاريتريه احنا مستعدين انه نجلس ونتفاهم في المساله الوطنيه. كنت افتكر ان الله يقولوا لي يا اخي انت محضر هذا الجبهه الاريتريه الرساله كذا كذا، احنا نرسل لهم ما نقدر نستخدم الوقت. هذا كله كان حسن نية يعني. كنت أنا واضع في الذهن وكان أحلامي كبيرة يعني. لما وصلت في إريتريا لقيت الأحلام دي ماشية. لقيت تفكير ساذج جدا، تفكير طفولي، تفكير ما أعرف إنه كل العالم ممكن تشتروها يبيعوها ويدوها شيء غريب اللي لقيته في إريتريا. فمشيت اريتريا ما وجدت سبتمبر طبعا وما وجدت اي حاجه يعني. قلت لكم ان الاحتفال بانه الشاب اللي اخذ الميداليه في الاولمبياد من ذات البرونزيه كانت برونزيه اكثر من احتفال سبتمبر يا جماعه. انا كنت وقتها الايام دي الشاب بعدين ده كمان ده هرب بعدين لاسيتيا من الظلم والاضطهاد. فالاحتفال بالميدالية هي كان أكثر من احتفال سبتمبر في أسماء اللي شفت أنا وشفت يعني. فتقييمي للوضع هنا كان بهذا الشكل يعني. ما وصلت سبتمبر ونعم قابلت السياسة فورتي سياسة فورتي اللي هو رئيس جبهة اريتريا ده ما شخصية جاية من المسلمين، هذا إنسان اريتري في شكله في لبسه في كلامه في حاجة، إنسان اريتري كان زيه زي أي اريتري يعني ما يختلف. كان في فكره هو وفكر من حوله، احنا نختلف معاه في فكره مش نختلف معاه في شكله ولا في دينه ولا هو من كبسة ولا من مش كان نختلف معاه، احنا نختلف معاه فيما يفكر من أجل هذا الوطن واللي يعمله من أجل هذا الوطن وما كان يرتكب في الوطن على المواطن الإريتري، جهل من فقر من مرض من شقاء من نختلف معاه في ده يعني. متى صح حبيبي خليه مشكلة احنا يعني. لكن إذا مشى بهذا الاتجاه نختلف معه لفكره مش لدينه ولا لشكله ولا لدماغه ولا لمكانه أبدا يعني. الناس تفتكر حاليا كده يعني، وكثير من الناس بالمناسبة ما تشوفوا شيء في المسألة دي يعني. مع الأسف الشديد جدا يبقى واضح وصريح، كثير من المسيحيين يفتكروا إنه السياسة الفورتي هو الشخصية الوطنية ومحرر إريتريا ورمز إريتريا ورمز لا يبقى غلطانين جدا وفكروا بالطريقة دي يعني. هذا الرجل كان زيه زي إريتري في نص في جبهة إريتريا وقاد الجبهة الشعبية ووصل لقصة الحكم من ثم بعدين لا بقى جبهة شعبية ولا بقى جبهة تحرير ولا بقى إريتري ولا بقى جيش ولا مسلم، بقى حاجة كده تصروها الناس كثير جدا. نعم انه الليله الواحد قاعد يعمل من اجله يبقى مسيحي ولا يبقى مسلم
ولا يبقى هذا الإنسان قاعد يعمل مشاريع هو بيعرفها ولا الناس اللي حواليهم بيعرفوها. الاسم ممكن يكون باسم المسجد، ممكن يكون باسم الناس اللي كانوا جبهة شعبية. حاليا اليوم ما في جبهة شعبية، فالناس تفكر شوية بشكل عقلاني، تفكر فيها بشكل وطني، بشكل لما نقول بشكل وطني يعني وطن ما في إخوة بس والمسلم وبس، يعني في مسيحي ومسلم وفي دار يعني ودلينا كلنا احنا. فمن يفتكر انه هو ليه هو براه يبقى غلطان يعني، ومن يفتكر ان السياسه هو هيحقق شو احلامه ويمثله هو رمزه وتاريخه وشخصيه وطنيه يبقى غلطان. فما وجد في اريتريا كان مخيب للامال، ولقائد السياسه فوضى رئيس دوله اريتريا برضه كان مخيب للامال، لانه العقليه التفكير هي عقليه وطنيه. انا ممكن اختلف مع اي واحد جبهه التحرير الاريتريه، احنا جبهه التحرير الاريتريه في اي تنظيم اخر هو تنظيم اخر برضه يبقى تنظيم وطني يجمعنا كلنا الحمى الوطني، يجمعنا الاهداف الوطنيه، تجمعنا المطالب بتاع المواطن الاريتري، احنا كلنا كل واحد تنظيم من مكان من اجل تحقيق مطالب الشعب الاريتري والمعارضه الاريتري، ونفكر بشكل وطني مش نفكر بشكل تنظيمي. يفتكر اي واحد انه والله حزبه وتنظيمه هو المالك اريتري يبقى غلطان. جبهه شعبيه تفتكر ان هي جبهه التحرير الاريتري وهي حررت الاريتري، جبهه التحرير الاريتري عباره عن عملاء او عباره عن مناضلين فنادق زي ما كان يبقى غلطان. ده ممكن تبقى شبيه الفلاح، ممكن تبقى شبيه انسان بسيط، لكن ما ممكن تبقى شبيه الناس يعني. الجبهه الشعبيه الليله وصلت لإريتريا. ادوني حاجه واحده كانت تذكر الجبهه الشعبيه في اثناء التحرير الاريتري حققت الليله في إريتريا، حاجه واحده بس. ما في كل الشعارات الحريه والوطنيه والاساسيه والنضاليه او كانت تذكر الجبهه الشعبيه في فتره التحرير على الشمال لما كانت في إريتريا. بعد السلطه الليله ما في حاجه، لا لقينا يساريه، لا لقينا تقدميه، لا لقينا اشتراكيه، ما لقينا اي حاجه. لقينا دكتاتوريه وقمع وسجون وجوع وفقر اليوم اللي موجود في إريتريا. وهذا الوضع ما حيبقى الا لما نحط عليه واحنا الاريتريين كلنا، كل واحد مكان يبقى مسيحي، يبقى مسلم، يبقى يساري، يبقى يمين، يبقى اسلامي، يبقى ما يكون، هو انه هذا الوضع خطر على الجميع وخطر على كله، قاعد يشوه تاريخنا وقاعد يخطئنا وحيدمر مستقبلنا. خلنا نفكر في دي بادئ عشان نوصل لنتيجه. ما فكرنا بهذا الشكل مش حيبقى كل واحد قاعد في محله تحت تنظيمه باسم تنظيمه ولا باسم دين ولا باسم ولا باهله ولا بقبيلته، يكون السياسه والمجموعه اللي تحاول يعيشوا فسادا في معلش يمكن كثير وطولتها. ما بعرف اللي يسمع شويه عربي يمكن يكون فين عادي يترجم. لا كتار بيسمعوا عربي هنا، ما في مشكلة. اوكي ما يندسا معك كاين كم ترجمان يأني لنا استاذ كرار كابز زقافحي حنت معلت مدب حيزنا خلونا نصبزورنكم فتنينا. شكرا لك استاذ كرار بمناسبة تسييمك معنا في الغرفة، وانت ابن الزعيم ومشرف بوجودك في وسطنا. خلاص موسو عفانو وماني اسكي نكرر عواتس كلها كل يوم بجهات من دكتور كرر عواتس بهندبتنا ማለት محدثتي بمرغون سرعه يكونن لكن بحث مسكرمنا عند ስለዘለና መገዳስ ኮይኑ ተሰሚዑ ኣብዝ ካሱ ፈቃደኛ ኮይኑ ብምንሱ እስከ يقنلنا والله. انا اضم صوتي مع فرحاس واشكرك من داخل قلبي انه انت اشتركت معنا اليوم، شكرا جزيلا يا دكتور كرار. اتزبولو بحسر زبالته
نسمعكم انتايتي مسوعتا خم تقبر الله أم كلتش هنا 4 تبي إيرترا نتصوت ياس تي سرعتنا إيرترا يفلتيو سبالي عواتي أبيكم زلمو كلمات سنة بدحرنا سنة أبيكم زلمو يفلت نيرو جن تي زمت مسوعتا حسب وأم كلتش هنا 4 تبي الجزء زي التحساسي بي سايش هنا 4 سي سدرا بيتنا سو حمد عواتي ملاوم زي ملاوم سزقد السب سلا زي نبرجيو زبوس حطوتات يمصلي قل انا كيده تزرع هو بالحب سايكونني دعمي تسرعات دغو همبر زحبوس نجر اي يقولوا انا يحصروا يزلوا بزي تنتينو تي ساكف كا مس سياس فعلالينا سياس بقرصو سلنسول ايكون وي كدابي سلنسول ايكون وي مالسي كمي عينتيو كبساري قولاليو قالديو بهم يكون نسول انت تحساسبو ناي مسنات ارتراويان سلازخونين ارتراويان بتاريخاتهم من زحس سلازخونين عن سول سلازنا يتحساسبو شكر سلازخونين احنا بتحساسبو نقاومو معناتو انت معنا زبقسنا قالسي ناي فتح الأنبر إرتراويان كلهم بحبار كانوا كلهم مسألاتهم تحليل لهم حمدي تجمع كلهم هاجر كقومود أنبر زي سرعة بيقولوا نعكني كمزون كتب له زي سرعتي بتعمل مي حسابات كون تنكفي لذي أنا بتعمل كوساي كونكون تعمي تي اب إرتراز رأخوها زحزن بر تزخف أخا أنتايو ولا حنتي كمز سرعات إذا خطة للكاون كتبون بموزي تخيلا كايدا إيقول سأقاماوي يماناوي ولا كسكاسيو دي دحارحاري وكتب لزي تخيل كل زيرو تاريخنا انتايرها حاده هلم زبالة ديكتاتور من هزبو ديكتاتور من هزبو زساقي من هزبو زسنت راحينا حيزنا زلا لذي مغياروها ناي كلنا جدي يزبدولو ስለዚህ በሕጽር ዝበለ ኣነ ስታገሪያ ብዙሕ ነገራት ግዲፎ ኾውን እየ እንተብላተይ ኮይኑ እንተቲ ድምፂ ቁርብተ ይቆራረፀኒ ስለ ዝነበረ ብዙሕ ኣይሓስቦን የቕሬታ ክቡራት ኣሕዋት ግን እቲ ከርሲ ነገር እዚ ይመስል ናይ ዶክተር ከራር ዓዋት እሞ ማይክ ናባኻ ክቡር ኣድሚን حيل من سيري هذا لها يسأل يغني لنا ميت سايت كمون شكرا للأستاذ دكتور كرار حمد إدريس عواته شكرا إن شاء الله المرة الجاية يعني يكون عندك وقت حنتقابل في غرفة حدرجة قانونا ونشكرك كمان باسم الغرفة والسامعين من كل جهة شكرا المرة الثانية كمان أستاذ دكتور كرار بزي عقات عمي كبور قاشانا كنا مسجونو بزا عقات عمون الدلنياتات كوينا فقادنيا كوينون عبزي مدب مسكرم حدا مركبو عبي وعلو ناي صورة حزب إرترا كمون نسو حدا أكاد نايتا سدرابيت نزي صورة شبزوان دهد وندي حمد إدريس عوته حجون دقيمنا انكو عدحان ونا إيروبا بدحان عطها ابتحما كبابنا يسريع ينيرو دقيمنا ون يغني لنا بفلاي ون مسكر محفتنا يغني لنا نزي أبحث إرجزي لعل تحتي نابلكي نزانا لهم معنتي كون كجوريا بشعركي فلي يعتبرنا لهم معنتي يغني لنا مسكرم نتاي قبلنا دلي دكتور كرار عدل ولا هم بنعو لجيت له ان كتالي بخال استتات كنرحب كا تسفا مسمر ليزا لو حيل ما نسحوي علقي مسمر اوكي سوري وطينا لنا نحن ما كل الزارب سبعنا صنحكم مالتي
هو انا راح اسمعكم ثاني انا اوكي حرا يا كبر قاشانا تسفاي اغاطامي نتينات كمدب نخمما موقلنا زخنا كلنا مدب سلازخونه مجمر برتاو قالسي امونغو ني ودسو جغنا حمد رس عواته متاونا خب غزيخه قرب سريعنا كان خونينا مو يغريتا اندحاتتنا نابا مدرخ حيل من اسحاو يغني لنا حدنتنا اجوغي دحر انا راح اسمعكي قالوا تاي سمعوكن كنقصلنا حجو ندغمنا مسمولو غريتا نكبور غاشانا قديم تقادلاي حربنيا تسفاي تخله كتردعنا تسفا ناغبرنا مزا نايلوم ما انتي بروجرام كاغاطامي باغاطامو نعدل غيرنا بزي غبرنا يو مسودي حربنيا سو حامد ادريس عواته دكتور كرار مش ملوك استاينا اندحاتتنا دحايكا سمع قدمنا عخاخ بكا كابزي كنسمعوا دصنحنا وبحبار كان دامنت نعخاخ بكا دحرنا تدلم بدنا خناط كبور حربنيا تسفاي تخله اسك قال سبات كمبيوتر توصاكم توكم انديالا يا اوكي شكرا مسمر اللي حدا هاوني حدا تانك يو بمجمريا خلو زتلي ادالوتي مدى حدر جاغانو بطعمي تكونكم كحلف ايدلن انا لا عالدينكم ني سلمتاي تغزي وسيتكم ليون ايبلن تزغوركم بطعمي صبوس قمتم وسيتكم نخمزي اتوم امسلو دك تاريخاويان دك جاغانو دك مسلنا إثرا زغونو أحوات كتومس كلهم بحقي دس زبل زتقف تأمبر منهم زنكف نجر يبلو سلازي ندكتور كرار زي مساكم بتعمل أزي حبوسي صبوك زيها نيرنا دكتور كرار من البات أمسمر في أهلي سمعنا تأهلي وقع دمسخا سمعنا دمسخا سمعنا كلنا دمسي تجينا أبونا مريح صورة حمد ريس عواته 5 معنا خوين يتسمعنا هنقع عواته دمصو زسمع ملكع زحد ملكعنا زلو حد قدفه ازي بطعم حقوساتينا منقع كررت ولدك منقع حمد ريس عواته كنتم زخون حد كي قدفو منقع اي كده بطعم حقوساتينا سلازي ابزل لخايو عزمن نان يمنيلكا كل زبلكا وانت خطاتيليو سمعي واقول لك شكرا جزيلا يخبلكاتي يزدلي سلازي حضر جاقانو من مقرة ايبلكم بتاعن صبو مدباتي نيرو يغني لي اوكي ثانك يو كبور غاشانا تخلي تسفاي تخلي كنقصلنا مدبنا انت افكيدكم لنا تخاتاتلتي اب مدبنا كبور غاشانا حربنيات تسفاي تخلي زلكم حطوتات او نعمقنايو نتي ارستي كنقصلنا لا ينهار تعالى قبل عادي لا ينهار